السلام عليكم شباب، اليوم جايكم فيديو جديد مال ماينكرافت، server جديد عراق creative. طبعا اليوم حشوفكم ال server. وراح نبني طبعا ساحة قتال. هذا البيت من هنا، انا يوسف. شلونه بالله؟ راح يطلع لكم تصوير فوق، حلو لو لا؟ والله تعبنا عليه طبعا. هذا بيتي شلونه؟ طبعا بسيط، بنيته في 5 دقائق. هذا ال server راح نظل مستمر سلسلة هيك 50 حلقة فديك. هذا بيت يوسف، ما ادري فيطي لك يحكي يوسف. اي والله. هذا بيت المشتركين، يعني اي واحد يكتب بتعليقات اسمه نحطه هنا. مو يعني اي واحد فنان بالبناء يريد يدخل يحكي وياي على تويتر، جوا رابط الوصف. اي اكيد. طبعا تلقون رابط قناة يوسف بالوصف، اشتركوا بيه خطية دعم قليل. هاي لعبة تعرفوها. هاي طبعا هاي انت هسه راح نبني ساحة قتال. تعال يوسف، تعال يوسف، تعال خلينا نبني. طبعا هسه نسرع لكم المقطع نبنيه. One and only Skinny Beats. طبعا كملنا الحلبة القتال. طبعا بسيطة، احنا نعدل عليها بعدين. الأرضية وهاي كل شيء طبعا. تلقون رابط قناة يوسف بالوصف، ومع السلامة.